السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاحتياجات الإنسانية لازم نفهمها، لأنه بدون ما نفهمها بنضل نعيش هكذا بدون ما نوصل إلى أقصى ما نستطيع الوصول إليه، حياة سعيدة، حياة سلسة، حياة مستقرة. بدون ما نفهم ذواتنا، بدون ما نفهم احتياجاتنا الجسدية والنفسية، بنعيش بشكل غير مرتب وبنظل تايهين، ما احناش قادرين نحن نوصل إلى أبعد ما نستطيع الوصول إليه. نتكلم اليوم عن هرم ماسلو للاحتياجات الإنسانية. معكم نوفل الرفاعي في قناة أقصر الطرق. ما هو هرم ماسلو؟ رتب إبراهيم ماسلو. إبراهيم من؟ قدم إبراهام ماسلو هذا المفهوم ضمن نظرية سماها The Theory of Human Motivation، نظرية التحفيز الإنساني، وطور هذا المفهوم في كتاب قدمه في عام 1954 سماه The Motivation and Personality، التحفيز والشخصية الإنسانية. رتب ماسلو الاحتياجات الإنسانية ضمن مستويات، ضمن مثلث. نبدأ بقاعدة هذا المثلث: الحاجات الفسيولوجية. هذه الحاجات تتضمن الأكل، الشرب، العلاقة بين الرجل والمرأة، الصحة، المسكن. هذه الاحتياجات إذا لم تلبى لدى أي إنسان يشعر بالتعاسة. البلدان عندما تلبي هذه الاحتياجات تشعر المجتمع بالاستقرار، استقرار الجسدي، لأنها حاجات جسدية. ينتقل إلى المستوى الثاني. المستوى الثاني هو الحاجة للأمن. في داخلنا مخاوف مغروسة داخلنا، بنحاول من خلال سلوكياتنا أن احنا نهزم هذه المخاوف، بحثنا عن عمل، بحثنا عن مصدر دخل. هذا شكل من أشكال هزيمة الخوف من الحاجة للناس، وغيرها. لكن هذه المخاوف عندما تربي عليها أطفالك هنا بتضرهم، ما بتنفعهمش. يعني أطفالنا من عادهم صغار وإحنا بنحذرهم: انتبهوا على أنفسكم، انتبهوا من لا يفعلوا بكم، لا يسووا بكم. لازم نحذرهم بس بشكل ما يخليهمش يكرهوا من حولهم ويخافوا من كل ما حولهم خارج إطار الأسرة. حاجة أساسية جدا ما استطاعتش دول عربية غنية أن توفرها لمجتمعاتها، مع أني وفرت كل الحاجات الفسيولوجية في المستوى الأول، لكن تجي للحاجة الثانية وما استطاعوش يوفروها، وبالتالي ما يستطيعوش يرتفعوا للمستوى الثالث. المستوى الثالث اللي هو الحاجة للانتماء. الحاجة للانتماء يعني ان الانسان او الفرد يشعر بانه يكون محبوب وان يحب، اما انه يعني يكون محبوب من قبل الكيان اللي حوله، مجموعة اللي حوله، اسرته، زملاء العمل، زملاء الدراسة، المجتمع اللي حوله، اهل الحارة. هذه كلها ضمن هذا المستوى. كذلك الحالة العاطفية، وجود الحبيب ضمن العلاقة العاطفية ما بين الرجل والمرأة. تكلمنا في المستوى الاول عن العلاقة بين الرجل والمرأة كحاجة فسيولوجية، حاجة جسدية. احنا تكلمنا على الشق الجسدي منها، لكن هنا في المستوى الثالث اللي هو الحاجة العاطفية، العلاقة العاطفية ما بين الرجل والمرأة. زواج فيه علاقة جسدية دون علاقة عاطفية يكون مهدد باللا استمرار، ويكون شكل من أشكال اللا سعادة، وإن استمر بيستمر على مضض لأجل الأطفال. فيجب أن يحتوي الزواج على العنصرين، على الشكلين من العلاقة الجسدية والعلاقة العاطفية. تكلمنا عن سلسلة في هذا الموضوع، السلسلة المزوجين، رابطها بيكون موجود في الأعلى. أيضا أثناء تربية الأطفال بنغلط ونمزح مع الأطفال ونقول لهم مثلا: أنت راسك كبير، أنت يدك صغيرة، أنت ساعة السلحفة، أنت. هذه كلها بتجعله يعني يصدق، لأنه هو بيعتبر أي كلام من أبوه وأمه ومن الناس اللي بيثق فيهم حقائق، ما بيعتبرهاش إنه والله بيمزحوا معي. فبناء عليها هو بيتصرف بناء على هذه المعلومات، لأن جات له تعتبر معلومات، فبينكفئ للداخل ويشعر بالدونية وتقتل داخله الثقة بالنفس. الأطفال اللي إحنا المفروض إحنا كآباء وأمهات لازم نربي داخلهم ثقتهم بأنفسهم، إن كانوا حتى يا أولاد يا بنات. لازم البنت، لازم الولد في طفولته يحصل على كمية كافية من الاهتمام ومن الانتماء لهذا الوسط العائلي، تشعره بأنه شيء مهم، وبالتالي تبني داخله الثقة بالنفس. بدون ثقته بنفسه بيكون مهزوز ولا يمكنه الوصول لمستويات أعلى من هرم ماسلو اللي بتكلم عنه. هذا المستوى يتضمن شعور بالانتماء، جزء يشعر بالانتماء لمجموعة، وأيضا علاقة عاطفية سليمة ما بين رجل وامرأة. إذا اكتملت زوايا
هذا المستوى فإن الفرد يعني يكون مؤهل إنه يرتفع للمستوى الرابع. المستوى الرابع الشعور بالتقدير. في داخلنا، داخل كل إنسان منا، في أنا لازم تتعزز، لازم يشعر بالتقدير والاهتمام لهذا الأنا اللي داخلنا. كل ما حاولت تقتله كل ما شعر الإنسان بالدونية وما اكتملش بناؤه النفسي. تربية الأطفال لازم يركزوا الآباء والأمهات على هذه القضية الهامة. يعني إنك تشتم ولدك بألفاظ أو تشبهه بحيوانات أو إنك تهينه قدام الأطفال، هذا كلها تقتل الأنا اللي داخله، تقتل الشعور بالأهمية، الشعور بالمكانة اللي هو يشتي يعززها، يشتي يغذيها، يشتي يلبيها هذا الاحتياج. فكل ما أشعرت ولدك بالأهمية ولبيت له هذا الاحتياج كل ما بنيت فيه ثقته بنفسه وخليته ينمو نفسيا بشكل مرتب. داخلنا كلنا في أنا هي الأساس اللي دخل من خلاله تطبيقات التواصل الاجتماعي وخاصة الانستغرام اللي بتركز على تعزيز أو تلبية الاحتياج للاهتمام، الاحتياج للشهرة، رغبتنا المستميتة للحصول على الإعجابات، للحصول على الرواج. هذه كلها بضاعة بتبيعها انستغرام وفيسبوك، ومن خلالها ناس كثير جدا بيعيشوا في حياتهم الافتراضية بشكل مختلف تماما عن حياتهم العادية. هذه بنتكلم عنها في حلقة قادمة عن الحياة الافتراضية. هذا كله إذا تعززت الأنا وتعززت المكانة والشهرة والبرستيج نرتفع للمستوى الخامس والأخير اللي هو يعتبر الهدف لهذه الخطوات. المستويات الأربعة السابقة كلها خطوات للوصول للهدف، لرأس الهرم هو المستوى الخامس. المستوى الخامس اللي هو الهدف زي ما قلنا، اللي هو التعبير عن الذات، السيلف اكشواليزيشن، اللي هو في ناس كثير جدا بيعيش ويموت بدون ما يوصل للمستوى هذا. المستوى هذا اللي هو أنت بتعبر عن ذاتك، بتعبر عن وجودك، عن غرض وجودك. كل إنسان ولد بحسب نظرية معينة هكذا أنا عاجباني، إنه كل واحد ولد في هذه الأرض إنه معه هدف لوجوده يجب أن يسويه، لازم يوصل للهدف اللي خلق من أجله. هذه المرحلة هي مرحلة بصمتك، أنت تسوي حاجة تضيف للعالم، تضيف للتراث الحضاري للعالم، تقول أنا هنا، أنا موجود بأعمالك، بإنجازاتك، بالشيء الجديد اللي بتسويه، مش كان أبي ولا أنا معي، هذه ما لاش دخل نهائيا. بصمتك تجي من خلال إبداعك، من خلال إضافتك لسلسلة الحراك الإنساني الحضاري، للحضارة الإنسانية، للتفاعل العالمي. أنت بتضيف وتقول أنا موجود، أنا اسمي فلان وأنا موجود وقادر أن أنا أضيف شيء مهم وشيء فريد ما يخصني أنا. هذا الأساس اللي من أجله أنت بترفع ضمن هذا الهرم من المستوى الأول إلى المستوى الرابع للوصول للهدف. طبعا الهرم هذا موجود في الدول اللي بنشوفها، الدول المتقدمة عندهم برامجهم وعندهم طرقهم الإدارية لتوصل المجتمع لتلبية هذه الاحتياجات كلها الأربعة للوصول للهدف اللي هو التعبير عن الذات وتحقيق البصمة وإحداث الفرق أو الشكل الخاص بك. مجتمعاتنا ما نهضتش لأنها دائما الإنسان حانب في المستوى الأول، حانب يلا يجري زي الفار اللي حانب في المصيدة، يجري طول حياته من أجل أنه يوفر أكل وشرب ومسكن ويتزوج. فمنين بيكون معه وقت أو فضاوة في روحه وجسده وعقله ليلي يوصل أنه يحقق ذاته ويعمل شيء ويضيف للتراث الإنساني شيء يعبر عنه وعن أسرته وعن مجتمعه وعن بلده. تحياتي، ونتكلم في حلقة قادمة عن موضوع آخر إن شاء الله يعجبكم.